امس وحسين اجان، انا اعذر اقرا لكم هاي القصيدة. اي قصيدة اي. امس وحسين اجان بعالم الطيف الى شهداء مدينتي، واخذ بيدي ومشينا المغربية. امس وحسين اجاني بعالم الطيف واخذ بيدي ومشينا المغربية، وانا اسمع صوته، انا اسمع صوته من حلق الشرايين يقول لي اليوم ظاخر لك هديه. لو ولد ولايتك، لو ولد بلادك انا اليوم اوديك وشبعك شوف منهم هالمسيه. قمت اذغب، قمت اذغب وصيحا اخ يا حسين، اخ يا حسين، هذول اخواني بس ضاعوا علي. شنو هم يمك غير يحشون، زرعت لهم عيون بكل ثنيه، كثر ما دورتهم بين الوجوه بعد للشوف ما ظل عين بيه. انا يا حسين منهم حيل زعلان، انا يا حسين منهم حيل زعلان. اللي يروح بلا وداع يطيح خيل، اسألهم شو اتفقنا ويشهد الليل، اسألهم شو اتفقنا ويشهد الليل. الصبح قالوا نروح وإن جيه، وقالوا بالإجازة نروح لحسين وتواعدنا نجي نزورك سوية. صاح حسين إيه، صاح حسين إيه إيه، ما كذبوا عليك، أنا وياهم كنت بالموسمية. للساتر للساتر مشيت لهم بلا راس، ويخجل كان ملقاهم إلي. شوف الروعة من شافوني مذبوح الروس علي صارت واهلي. شوف الروعة من شافوني مذبوح علي الروس صارت واهلية. ولكن عود طاحوا، ولكن عود طاحوا وانا موجود، ولكن عود طاحوا وانا موجود. عفا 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 ما عيب وانا ابن الزكية، والنعم. ولكن عود طاحوا وانا موجود، عفا ما عيب وانا ابن الزكية. هاي الكشخة، هاي الكشخة ويخربها تابوت شباب ومال زفة ومال هية. أبشرك عرستهم كلهم هناك وقمت حنيتهم باثنين ايديا. أنا العساتر منزل لهم الحور ولا زفيتهم بالعامرية. هذول المنصحت، هذول المنصحت هل من ينصرون. اسمعوا صوتي ومشوا للغاضرية. هذول المنصحت هل من يفزعون. اسمعوا صوتي ومشوا للغاضرية. ما ميز وجههم من وجه جون، انخبط دم عابس ودمهم سوية. اجوني ودارهم ظلت للايتام البكي اجوني ودارهم ظلت للايتام البكي بنياتهم وامهن خطية. قمت يوم الخميس اشتبه بالصوت التون يم باب بيتهم لو رقية. اجوني ودارهم ظلت للايتام البكي بنياتهم وامهن خطية. قمت يوم الخميس اشتبه بالصوت التون بالصحن بتهم لو رقية. واخذني حسين ليهم، اخذني حسين ليهم والدرب شوق، اخذني حسين ليهم والدرب شوق. ولقينا الجنة بس للرافضية، عرفتهم بالاسماء فلان وفلان ولد ولاية تشانة وحمية. وشفت ياسين بس عقاله مرفوع قروا سوالهم ذيك العزية. شفت ياسين بس عقاله مرفوع قروا سوالهم ذيك العزية. ونلطم الطم بس طحت من نور الوجوه ضواهم قام يعكس على الثريا. حسين املاك ذوله، حسين املاك ذوله. وصاح لا لا ليش ذولا الوقفة والزينب تجيه، ذولا الوقفة والزينب تجيه. اعرفك على اصحاب الطاحة وياي تسموهم لواء المرجعية، تسموهم لواء المرجعية. صلوا على محمد وآل محمد. انا خادمكم. لا استغفر الله، جزاك الله خير، الله يرحم والديك.